السلام عليكم، يا السلام عليكم خوتي. يا ربي انصر ايران، يا ربي انصرهم وربي يوفقهم ان شاء الله. خاوتنا الايرانيين راه بدي راهم زاهيينا. شحال عندنا ما شفناش هكذا ليك تل ابيب. سمحوا لي ما نجمش نوري كلش parce que على بالكم، mais والله واحد الفرحه. يا ربي ان شاء الله ربي ينصرهم parce que غزه سوفراو والتخاذل تاع العرب هادو اللي يقولوا حنا سنه. Bon، باش نكونكم انا سنيه parce que هادي تاع هضره شيعه وسني، خلاص خلاص خلاص، ما كاش هادي الهضره، c'est fini. وهذيك الهضره تاع بكري وايران متفاهمين مع اليهود، وعياونا بهذا ال disque، عياونا، خلاص خلاص هي خلاص، ما كاش واش نهضر، والله ما كاين يا خويا. ربي يوفقهم وربي ان شاء الله ينصرهم. ايرانيين هذوما، اليمنيين كيف كيف، غزه surtout غزه مساكن، ربي ينصرهم. اما الاخرين على بالكم، بلا ما نقول لكم، ما باش ما نهضروش باش ما يقولكش رانا ضد. ربي يا ربي. المهم السلام عليكم خوتي. ما كان لا بالون لا والو.